يا رب العالمين. وينصركم على من عاداكم. الصحة والراحة. سمعتوا شكرت الله خرجي في وليداتي، ما بنت والله ما كنت انا. وانت مرضي واش يا مرضي. ربي والله. السلام عليكم ورحمة الله. الكبيدات ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هاد الفيديو اليوم ان شاء الله. اليوم اخوتي اش غنعاود لكم؟ اليوم راني وليت حادقه ونايضه بكري، وغادي ان شاء الله تشوفوني الحداقه ديالي ديال اليوم. اليوم بديت ان شاء الله بالقرص ديالنا. هانتوما كتشوفوا اخوتي، درت كاس ديال الزيت وكاس ديال الحليب، ودرت بيضه، معلقه ديال النافع ومعلقة ديال الجنجلان، ودرت خميره ديال الحلوة وبانيه ديال سميتو، وهاني دلكت العجينة ديالنا، ومعلقة ديال الخل وشوية د الملحة في هذيك العجينة خوتي. وهنا كندلك ودرت الطحين ياك اخوتي، وهاني كندلك العجينة ديالي. هانتوما كتشوفوا العجينه، دخلت لها داك الخليط كامل اخوتي وجات زوينه. وما نعاود لكمش، في هذا الصباح راني زعما وليت من دوك نيت الحادقين. انا حيدت دابا القرص، راني درته في الميكا، حيدت هذاك، غادي ان شاء الله ندير العجينة ديال الملوي. هانتوما ان شاء الله هانتوما كتشوفوا راني خلطت الفينو وال force، درت شوية ديال الملحه، درت قريصه ديال الخميره، ودرت بيضه، وهاني كنعجن عاوتاني العجينة ديال المسمن. هانتوما كتشوفوا معايا ما شاء الله، راني نزرب ونعاود، وراتو راه يديو في يطخوه تنزرب باش لقى الوقيته. قال لك مع 10 خصو يفطروا، وراني نط من الفجر اخوتي وانا قاعدة من هادي لهادي لهادي لهادي، والحمد لله توفقت. نحاول نجيب لكم عاود العجينة الاخرى ديال العجينة ديال الخبز. ها هي بالنخاله ديالو بشوية ديال، المهم ثلاثة ديال العيان درت تما ديال الخبز. هاني درت شوية ديال الملحة، الخميره، وهاني عجنت الخبز عاوتاني. ايوا ماشي ما تقولي ليش هاني هذا الصباح حادقه، والله الا حادقه. ايوا كملت العجينة ديالي، ها انتم كتشوفوا، يلاه دلك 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 العجينة ديالنا ساليناها، عطيناها واحد الرشيشات. ايوا هكا وعطيتها انتم الخدمة زعما، والله الا داكشي كنخدمو بنيت بعقلي ونيت وتنعطيها داكشي اللي تستحق. انا ساليتها، درتها بجنب، حطيتها، وغادي نوري لكم عاوتاني شنو غادي ندير. غادي ان شاء الله ندير البغرير، غادي ان شاء الله نديرو حتى هو باش يفطروا به. ها انا دابا تنوجد فيه عاوتاني هو. وانتم خوتي راني بوحدي في هذا الصباح، راني انا اللي حطيت ديك التليفون، يعني راه بغيت نوري لكم الحريره حتى هي فين هذا. قلت انا راه مقبوط الساعة، راه ما تقبط ليا شي. انا حطيت الحريره، درت لها شوية ديال الماء، درت لها شوية د الزيت، شوية د الملحه، حكيت لها بصله، وغادي ندير لها شوية ديال الزعتر، ورديتها فوق البوطه كطيب حتى هي. انا دزت سميتو الزبدة، بغيت ندوبها، راني خويت الزيت وراني تندوبها. عاد غادي البغرير ان شاء الله غادي ندير له وامد البغرير. راني حطيت جوج كيسان د الفينو، كاس ديال ال force، زدت قريصه ديال الملحه، معلقه ديال الخميره تندير الخميره المعجونه انا، وخماره شاشيه، ودرت بيضه، ودرت 3 د الكيسان ونص ديال الماء. هانتوما خوتي هاني درتو في ديك الجبانه، وهاني خوطتو مزيان وطحنتو في moulinex. هاني دابا كندير حطيت وساليت، حيت راه داو في الطخو. انا ساليت البغرير خليته كيخمر، وهاني كنقطع العجينة ديال المسمن. هانتوما خوتي راني درتها، انا بقيت كنطيب حتى المسمن. هانتوما راه يدو في الطخو. هاني كنقطع المسمنات ديالي باش يرتاحوا، وراني ذوبت الزبدة. راه كندير الزبدة ديال الطاسه ولا كندير ديك ديال سنترال. دابا راه مقبوضة عندي هي ديال الطاسه. هاني ذوبتها وهانا خليتها مع، ودرت شوية ديال الخميره ديال الحلوة، ودرت شوية ديال الفينو باش نورق الملوي ديالنا. ودابا راني كنطيب البغرير، راني بيدي في الطخو. هاني بقيت كنقرص الملوي ديالنا وكنحط هكايا، كندير وحده وسط وحده باش يجيني كبير، حيت راه خصني نزرب باش يلقاو يفطروا الصباح. راني كنلوي وحده وندير خص وحده، وها نتوما كتشوفوا راني كنجرب ونعاود، حيت اخوتي راه اليوم ما قلت لكمش بعدا باش راني نايضه في الصباح بكري باش نلقى ان شاء الله نطيب له الفطور، حيت قالوا لي بغا يمشي، وراني كنزرب ونعاود. هانتوما كتشوفوا اخوتي راني كلشي تبارك الله عليا، راه كلشي درتو. وها راه كطيب البغريره وكنرميها لهيها باش دارت لها باش تحط وتبرد، والملويه حنا تنطلقوا، وهنا غادية معاه بوحيده وحيده، وراه كنزرب. وراه دارت ديك المحمص الشعرية راني طيبتها وحطيتها بجنب، وطيبت البيضة خوتي. هادشي راه ما بان لكمش، راني هادشي راه كنطيب ونحط من الجهة الاخرى، حيت عندي غير الاتجاه هذا راني حاطه فيه القرص، حاطه فيه الملوي، يعني هادشي اللي حطيته. الاخر داكشي اللي كان راني كنبقى نحطو جهة عاود لبابو في الجهة الاخرى باش نلقى يعني يدو في يد خوه. ايوا تبارك الله عليكم الغزالات دياولي، راه حنا حيت تنويو راه كنكونوا حادقين زعما، واني الحمد لله زعما راه جلس معايا والله الا فرحنا وزعما وفرحنا الحمد لله منين دار شي شوية. وهكا خوتي يعني فاش يكون بنادم مريض ولا شي حاجة خصو يعطيه الخاطر وخصو يبقى مع داك المريض باش هكا يتقوت ويبرا وما يحسش بالقنط، ما يحسش بداك المرض اللي فيه، ما يحسش هكا خوتي، باش نتعاونوا بعضياتنا ونعاونوا داك المريض ونساندوه. وشكرا لكم بزاف والله القسم الا حتى هو راه تيدعي معاكم، وراه غادي ان شاء الله فاش قلت له حطينا الفطور راه قلت له المتتبعين ديالي راه كلهم تيقول كي دار شيخك كي دار شيخك، وراه بقى كيدعي معاكم. غادي ان شاء الله نخلي لكم في الاخر ديال الفيديو باش تلقاو تبداو وليت من الاول حتى الاخر، وان شاء الله نختموها بالدعيوات اللي عطاكم مسكين والله الا بقى كيبكي. ونتمنى ان شاء الله كل مريض يشافيه ربي. وهكا خوتي راه نتوما كتشوفوا راني غادي ان شاء الله راني كنزرب، وراني حطيت حتى القرص صوبتو، وهذاك القرص راه عرفتو راه مرت لوسي عجبها وقالت لك راه كيعجبني حيت نشربو مع الحليب خضر، وقالت لي راه تيعجبني. ونط اخوتي راني واخا راني درتو داك النهار والله الا تبارك الله مع زوين كلشي كلاوه بولادي بكلشي. المهم لقيت راسي ما بقاش، ونط اضطريت كنت نعجلها منين عجبها، والله يشافيها ويعافيها يا رب العالمين. راه كانت حتى هي مسكينه راه كانت كدير الشهوات وما تتخلي ما دير، ودابا الله يخلي لها صحيحتها ويشافيها يا رب العالمين، حيت حتى هي راه طلعات ومشات وما سالش اخوتي تمشي لمكناس وتعاود تمشي، راه كانت مريضه هي مريضه مسكينه امها الله يشافيها ويعافيها، ومريض شيخها، وكي اللي قال كل واحد دارت له الخاطر وقاعدة كتمشي وتجي في الطرقان وفي المركوب وفي هذا، الله يجعلها لها في الميزان المقبول يا رب العالمين. واللي دار شي حاجة اخوتي راه اجره عند الله كبير. وهكا اخوتي باش هكا كتوري حتى لوليداتك بالله راكي كتهزي واحد الوالدين وكتبرجي بهم، باش ان شاء الله حتى انت هكا ربي يخرجك الله الخير في وليداتكم ويبقاو يهزوا بوالديهم بالعائلة ديالهم. وشكرا لكم، انا راه يعني افتخرنا يعني بالعائلة ديالنا اللي بحيث كل واحد اللي بتليفونها اللي بالمجيه ديالو، الله يجعلها له في الميزان المقبول. يعني هكا كتكون الحباب والخاوه والعائلة، فاش يكون بنادم مريض ويكون واحد في جنبه راه تيكون تبارك الله يد في اليد، وحتى داك المريض دغيا كيتقوت وتيبرا اخوتي بالنويسه ديال بنادم والسند ديال بنادم، راه الحمد لله كتزيدو قوة في قوة. وشكرا لكاع اللي هضر ولا اللي تكلم ولا اللي جا في الله يجعلها له في الميزان المقبول، والله يسهل عليك امينه، والله يحفظ لك الصحيحة ديالك يا ربي ويشافيك ويشافينا ويشافي امه سيدنا محمد. وهانتم اخوتي راه حنا سالينا الملوي، وهاني رجعت للقريصات اللي كي قالت لي راه عجبوني نتا اخوتي والله الا على قبلها نطفي الفجر فاش ان شاء الله تديهم وصوبته لها وجاو غزالين اخوتي. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كي جاو ما شاء الله وبصحتها وتستاهل اخوتي. بنادم انسانه كطيح وتنوض معاه بنادم لا البراني ولا اللي ليها. راها تبارك الله، الله يجعلها لها في الميزان المقبول. وراها انا حيت لقيتها والله الا تصاوبتهم اخوتي. شوفوا جاو تبارك الله ما شاء الله، ها هما تستاهل وبصحتها وبراحتها، وتاكلوا ان شاء الله بالشفاء وراحة البال ان شاء الله يا ربي. عطيوني اللايكات والكومونتيرات الزوينة، الله يحفظكم ويسهل امركم. عمي خصك تدعي معاهم حيت كلشي كيقول لك الله يشافيك. الصحة والراحة با. قول لهم الله يسهل. الستر اللي ما يقطع امين. ولا يزول. امين. وكامل. امين. يعطيكم العز. امين. يا رب العالمين. وينصركم على من عاداكم. الصحة والراحة. شفتوش قلت له خذ لي في وليداتي ما ظنيت وما قلت انا. وانت مرضي واش مرضي؟ والله ما ظنيت وليدي. لا ما تدير شيء، الحمد لله الحمد لله. فوق من الجهل. واش راه هذاك حيانا لا. زوين عمي، واش غنخليوك تخلاو عليه؟ امين يا رب. يا بنتي هو. وين الشيطان؟ أرساي. لا يبقى عليهم هاد الستر. الكلمة نعيمه راه لا خلاها يبقى عليهم الستر دنيا واحدة. نسيبوه هكا. فوق من الجهل هو. بلغوني. أو. والحمد لا لله. يعطيهم العز. الحمد لله واخا جرينا والحمد لله هذاك جرا ما مشاناش في الخاوي الحمد لله والشكر لله. اللهم لك الحمد عمي. هاي هاي. الله يا ود. هاي هاي هاي. هذا راه الحمد واجب. لله هذا راه هادشي. وهنا كينتهي الفيديو ديالنا. شكرا لكم على المشاهدة، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، ولايك وتعليق زوين، وشكرا لكم. الى فيديو جاي، استودعكم الله.